الأزمة حصلت وفتنا بالانهيار، وبعد في ناس متأملة يرجع يمشي الحال بشي عجيبة أو شي ورقة إصلاحية، كونه سعر الصرف بعده ثابت والمصارف عم تفتح من وقت للتاني. هذه القرارات يلي أخذناها اليوم يمكن ما بتحقق مطالبكم، لكن الأكيد إنها بتحقق يلي أنا عم طالب فيه من سنتين. بأكد لكم إنه الورقة الإصلاحية يلي انعملت رح تكون الخطوة الأولى لإنقاذ لبنان وإبعاد شبح الانهيار المالي والاقتصادي عنه. هذه الورقة الإصلاحية بحب أقول للناس هي مش وعود، ما يرتبط بالحكومة نفسها هي قرارات نحط جداول زمنية لتنفيذها. الأزمة حصلت، رح نشوف ليش من خلال عرض الوقايع يلي هي مختلفة تماماً عن الصورة يلي عم يحاولوا يرسموا لنا إياها جماعة السلطة. اليوم نحن أمام مرحلة جديدة اللي بحب أكد فيها أنه نحن رح نحافظ على الاستقرار بسعر صرف الليرة. هالاستقرار موجود والمصارف عم تتعاطى بالسعر اللي أعلنه مصرف لبنان. بعد الفاصل أنا بطمنهم هلا بالمناسبة منيح جينا بطمنهم إنه مصرياتهم مضمونين وراح بيوصلوا لهم كاملين وراح فينا نعالج هالأزمة. أسعار السلع بالسوق عم ترتفع بسرعة بين 30 و 50%. في شركات صار لها أشهر ما عم تدفع معاشات موظفينها، يلي كانت عم تدفعها بالدولار صارت بالليرة اللبنانية. التحويلات يلي من الخارج بالعملات الأجنبية مصرف لبنان عم ياخد الدولارات وشركات التحويل عم تدفعها بالليرة. هلأ المصارف شو عم تعمل؟ غير إنه عم يضلوا مسكرين، بطلوا يحطوا دولار بالATM. إذا رحتوا تسحبوا دولاراتكم بيلاقوا 100 حجة بين تعوا بكرة أو بعد أسبوع، وفوق هيك بحطوا سقف للمبلغ اللي فيكم تسحبوه، وبياخدوا رسوم على السحب والإيداع، وما بيقبلوا يتسكر الدين بالليرة علما إنه هيدا مخالف للقانون. عم بدفع الدفعة تاعيتي المستحقة اللي هي قيمتها $333، عم يرفضوا ياخذوا لبناني. هاي المصاريف قدامك، بتحط تاخذهم خذهم، ما تحط تاخذهم ما تاخذهم، ارفع دعوة وروح بعدها على المحكمة. انت اللي بتحترم حالك. اطلع برا اطلع لما تاكل اطلع برا. بلا اخلاق بلا. هيدا هون $700 بتقول له انا بعطيك اياهم على 1515 ليره على اللبناني. ليش؟ حساباتي بالدولار انا. إذا طلبتوا تحويل مصرياتكم للدولار صار إجباري تجميد الحساب على فترة طويلة، سنة أو سنة ونص. حطوا قيود على التحويلات للخارج إلا بحالات الطوارئ والواسطة، وهيدي القيود كمان عم تطال المؤسسات اللي بتعوز تستورد مواد أولية أو أغراض، فعم تضطر تشتري الدولار من عند الصرافين بالأسعار غير الرسمية على 1008 وأكثر. وطبعاً أغلبهم بيحملوا هالكلفة للمستهلك، يعني نحن، وبالتالي أسعار السلع حترتفع أكثر وأكثر. يعني فعلياً بمجرد ما صار في قرارات بتحدد شو منستورد، يعني لأي سلع حتنصرف الدولارات من البنك على 1507.5، ولأي سلع رح يخلوا المستوردين يصرفوا عند الصرافين على 1800، تلقائياً صار في سعرين للصرف ولو بعده رسمياً مثبت. وبالتالي سعر الصرف بحد ذاته ما له معنى، قيمة المصاري هي اللي بتهم. الانهيار مش بس لما يقشط سعر الليرة، لأنه إذا سعر علبة السردين ارتفع من 2005 ل 5000 كأنه الدولار صار ب 3000 بدل 1005. الأساس هو قديش قيمة مدخولنا وشو قادرين نشتري فيه وكيف عم تنخفض هالقيمة مع الوقت. ففعلياً نحن اليوم بوضع وكأنه قشطة الليرة. هلأ فتحة المصارف بدون وجود دولارات كمان ما لها معنى. الأساس هو قديش عنا مدخرات بالمصارف وإذا قادرين نوصلهم، وإذا وصلنا لهم قديش قادرين نسحب منهم، وهودي اليوم هن حبر على ورق منن موجودين ومهددين نخسرهم. شو علاقة سعر الصرف بسيولة المصارف والتفليسة؟ هيدي كلها ناتجة عن أزمة ميزان مدفوعات أو مثل ما سموها شح دولارات. فهلأ وصلنا لوقت إنه شوية الدولارات اللي باقيين معنا بدنا نستعملهم كاحتياطي لتثبيت الليرة، لنرد الدين اللي علينا بالعملة الأجنبية، ولنستورد فيهم كل شي نستهلكه. على هالثلاث جبهات الدولار اللي بقي متاح للاستهلاك كل يوم عم بيقل. فإذا بعدنا عم نسأل حالنا إذا فتنا بالأزمة أو بعد، الأزمة صارت، لأن مع عدم القدرة على الاستيراد عم تفضى الكاكين،
عم ببطل في فيول وعم بيزيد تقنين الكهرباء وعم ينقطع البنزين وعم ببطل في معدات وأدوية كافية بالمستشفيات. وإذا تركنا الأمور تمشي مثل ما هي ماشية تحميل أعبائها حيكون قاسي ومش عادل. بالأخير لما ينقطع الدولار حتى من عند الصراف حتأفلس مؤسسات أكتر وحتبطل تجي الكهرباء بالمرة والمستشفيات حيبطل فيها حتى تستقبل المرضى وغيرها من الكوارث. الانهيار ما بقى يتأجل لا بإصلاح ولا بضرايب، التركيبة كلها فرطت. كل ما عم يمرق وقت كل ما عم نخسر أكتر بين موارد بشرية ومادية، وكل ما فرص أنه نقدر نطلع منها عسلامة ونبني لبعدين تصير أقل. في أزمة؟ إيه. آخر الدنيا؟ لا. ضروري اليوم ندير هالتفليسة بطريقة عادلة وهادفة لأن كلنا رح ندفع حقها. كيف؟ أول شي بدنا نعرف شو عنا، يعني جردة بموجودات الدولة بين مصاري وذهب وممتلكات، منحمل اللي استفادوا من النظام القائم بآخر 30 سنة عبء الخروج من الأزمة. توزيع عادل بس كمان هادف لحتى اللي عم يتحمل هالخسارة يعرف إنه التضحية هي ليبقى عنا قدرة نبني النظام اللي بدنا إياه بعدين. فما بنقبل نبيع الموجودات العامة، البور والمطار والتليفون والميدل إيست بأرخص الأسعار تحت ضغط الابتزاز. تغطية صحية شاملة، تعليم أساسي مجاني لجميع المقيمين كرمال نحفظ الأمان الاجتماعي وما نوصل للجوع والعنف ولما تضل التنفيعات حكمتنا، وحد أدنى من الفيول للتنقل والكهرباء. بيتعدل النظام الضريبي ليبقى مؤسسات تنتج وشباب ما تهاجر، ومنحط ضرايب على الشقق الشاغرة لنأمن سكن. الأزمة مش آخر الدنيا، بس حتى نتعامل معها خلينا نقتنع بالأول إنها صارت.